هلو، زوجي اعطاني 100,000. تعال اشوفكم شنو مشترياتي. من حقنا نشوف ونقيم لان صارت سلسلة حلوة. اشتريت مسواق للبيت، فقرة حلوة بالبداية تخبل. اهم شي المسواق ضروري للبيت. واشتريت نمنميات انا وامي. والله ذا لابنك الصغير فالف عافية، يستاهل خطية، لا تحرموهم من شي. واشتريت مواد غذائية، اعتقد يعني بدأت تخلص المية لان اشتريت هواية غراض، هواية غراض للبيت، يعني كافي كافي اكل، اشتري بيها شغلة تفيدك. واشتريت هذن احبهن هم حلويات. كافي حلويات كافي، راح تخلص المية، خلنا نغير حلويات. وبعد اشتريت لك، كافي كافي حلويات، شنو انت جاي من فاجع؟ انتي انطاك 100 لو ابتلى على عمره. واشتريت قوجة لان احبها، والله صراحة قوجة طيبة. واشتريت عطر المفضل. شقد بقى من ال100؟ اشتريتي الحلويات، الاسواق كلها اشتريتي، شقد بقى من ال100؟ خلينا نقول بقى 15,000، يابا بالزايد بالزايد قول 25. اشتريت ايفون، ولك ايفون، هذا ايفون ايفون، شلون اشتريتيه هاي ب25,000؟ شلون؟ واشتريت ايفون، الله يرزق زوجي، امين يا رب، لان جاي يدللنا هواي. ايفون، هذا ايفون والايموجيات مال جالكسي ناصبة علينا. حبيت هذا العطر هم اخذته، كافي. واخذت هذا الفستان. بابا هاي 100,000 تتكاثر مالتك، شنو انت طالع لك ورث؟ وزادن هذني، لازم ارجعهن. زوج بابا شلون زادن؟ شلون؟